لأحلى members بأحلى fan club بالعالم، fan club محمد باش، يلي عن جد هو مو بس بيحمل اسمي، لا بيحمل اسم كل واحد منكم. بعرف انه الكل متحمس والكل بده يشارك، وانا كتير هذا الشي خلاني اكون مبسوط، ويا رب يا رب يا رب نبقى دايما هيك للآخر. بدي اياكم تكونوا مرتاحين ومبسوطين، لانه هذا ال fan club لإلكن، وانا رح اكون دايما معكم، عم شوف كل شي وعم شارك بكل شي. اخباري كلها رح بتشوفوها هون لحظة بلحظة وبكل تفاصيلها. بحبكن كتير كتير كتير، وعن جد ما بتخيلوا قديش انا مشتاق لكم. بقولكم بالاخر انعاد عليكم واضحى مبارك للكل. محمد باش.